الله يعطيك العافية ابو ريفان، كثر خيرك يا حبيبي. يعافيك. شكرا. يا مرحبا. راسك مستطيل بس. الله يسلمك دايما. يمين يسار كنا اسمك. كمل كمل كمل. ها الله هي. علبة التونة ذا الصغير. جاتك خلاص، تعال قدام الناس، قدام الناس. ايش كذا؟ اقول اشكر الربيع اللي فصلكم تو، شكرا لك الربيع. كنا ذب والله ما ادري. ها؟ عندك ابو مبارك، عندك ابو مبارك. عندي. اقسم بالله. يا علبة أيوة. التونة. علبة التونة، علبة التونة الصغيرة هذا. ابو رصيص، ابو رصيص. 10 كيلو. اي ابو رصيص، حق ايش اسمه؟ الشوايه، بيت الشوايه. لا، ما بيت الشواية. ها. الرومانسية. اقسم بالله ابو ريفان صدق كانك اسمك. اسمك ها؟ عيونك هنا. بيض الله وجهك. انا اختي، انت جالس جنبي تشوف قدامك، تشوف محمد وراك. هلا وميت هلا مع الغالي العزيز ابو ريفان. يا مرحبا. يا مرحبتي. ومسهلا. يا مسهلا. اول حاجة ابو ريفان، والله ثم والله اني حبيتك وانا ما وجدتك الا مرتين. الله يرفع منك. اقسم بعزه جلال الله اني صادق، رجل خلوق طيب مرح. أبو وسع مدعم. بنايد، والله العظيم والله إني ما صادق. اقول لك كلمتين، ليتني عرفتك قبل ما نسافر. جعل الجايات. قسم بجلال والله الله. الجايات اكثر، والله الجايات ان اكثر. حبيناك وحنا ما جعل شفناك، عمرك ويوم سنين. شفناك زاد المحبة. جعل عمرك سنين. إي والله. ويطول عمرك، هذا ما يقول لك كل رجال طيب. الله يحفظك. وبالنسبة ابو ريفان ترى عنده مسابقات في حسابه جدا، سفر سياحة وعلوم واجد. الله يحفظك. وسحوبات، لا تقصرون، روحوا له كل جيد. الله الله يحفظك. فيصل ويستاهل والله ابو ريفان. بيض والله الله. العظيم اني صادق، وتجمعنا ان شاء الله في الله ايام يرفع من جاية دارك. اكثر واكثر الله يرفع بإذن من الله. دارك. لا انت شكرا لك يا يا صديقي. يا حبيبي. شكرا لك. يا حبيبي. وخلصت حياتنا لهذا اليوم، كان شيء يوم جميل جدا، والله العظيم اني صادق، تغيير وانبساط، وقابل رجال عليهم كلام ومبطن منهم، لا ابو ريفان ولا ابو مبارك ولا شباب جنتل ولا المطلق كلهم. توني نازل راكب السيارة متوجه إلى الخرج، والحافظ الله، والله يحفظنا وإياكم يا رب العالمين، طول أعماركم. شكرا على التفاعل الطيب، شكرا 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 بحجم السماء.